عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هنوضح ازاي نرسم شبكة البلامينج. أول حاجة هنختار ماسورة. هنلاقي هنا عندنا نوع من التشيلد ونوع من الستاندرد، مش هتلاقي عندك البي في سي. طب احنا عملنا البي في سي ازاي؟ عملنا هنا دبليكيت وسميناه بي في سي وليكن بي ار، سميها المرة دي بي ار، فيبقى عندنا هنا نوع بي في سي وبي ار. هنيجي بعد كده نظبط حاجة هنا اسمها الراوتنج برفورمانس. نخش على edit. قبل ما بنظبط الراوتنج برفورمانس لازم نظبط هنا حاجة اسمها السيجمنت. طيب بنختار من هنا نوع الماسورة اللي احنا هنشتغل عليه، وليكن مثلا بي في سي. طبعا احنا هنكون محتاجين نشتغل بالوحدات اللي هي مش بالملي، احنا عايزين نشتغل بوحدات البوصة. فنضغط اوكي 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 ونعمل يو ان، ونروح هنا على البايبنج ونخلي البايب سايز يكون بالبوصة، ونخليه الأقرب 3 علامات عشريات. نروح تاني لماسورة البي في سي، نخش هنا على السيجمنت، نختار من هنا نوع الماسورة اللي هو البي في سي سكالول 40. نلاقي هنا إن السيجمنت 59%. احنا مش عايزين المواسير تبقى بالمسميات النومينال دي، احنا عايزينها تبقى بالمسميات الستاندر اللي احنا عارفينها، اللي هي نص بوصة وتلات أرباع وبوصة وبوصة وربع. هنيجي نقف على أول واحدة ونعمل نيو ونكتب نص، أوكي. بعد كده نمسح القديم، نقف على تاني واحدة ونخليها 75%، ونمسح القديم. نقف على اللي بعد كده نخليها بوصة ونمسح القديم. اللي بعد كده بوصة وربع ونمسح القديم، وهكذا. ونفضل نكرر الوضع ده لغاية أما نخلص عندنا الأنواع المواسير دي تكون استندر عندنا. بعد ما نخلص نلاحظ إن دلوقتي بقت عندنا المواسير، يعني المواسير الستاندر نص بوصة وتلات أرباع وبوصة وبوصة وربع وبوصة ونص لغاية 4 بوصة. ده كل ده نوع السيجمنت اللي هو البي في سي سكادول 40. نضغط أوكي. نيجي هنا نختار نوع السيجمنت اللي هو سكادول 40، نقول المينيموم يبقى نص بوصة والماكسيموم يبقى 4 بوصة. لو أنا قلت له هنا المينيموم يبقى 75%، يعني تلات أرباع، يعني أنا لو جيت أرسم ماسورة نص بوصة مش هتقدر تترسم. هنا بالنسبة للإلبوهات والتي وخلافه، بنيجي هنا عند الإلبو وليكن لا إما ستاندر لا إما جينيريك لا إما ويلدد لحام. ممكن هنا نعمل لود فاميلي ونخش على المكتبة بتاعة البرنامج RVT لايبراري متريك. نقف هنا في أي حتة نضغط بي، نخش على البايبنج، على الفيتنج، ونختار بي في سي سكادول 40 ونحملهم كلهم مرة واحدة. نضغط أوكي. بعد ما يتحملهم هنلاحظ هنا الفيتنج الجديدة نزلت اللي هي الفيتنج بتاعة البي في سي. نختار من هنا بي في سي، هنا بي في سي، الكورس هنا يبقى بي في سي، الترانزيشن يبقى بي في سي، كابلنج يبقى بي في سي، الكاب يبقى بي في سي. وبكده احنا نكون خلصنا السيجمنت بتاعنا. ممكن احنا هنا نعمل حاجة اللي هو مثلا يبقى وليكن مثلا هنا من نوع الجنكشن ده، خلينا في القلب نوضح القلب. لو مثلا انت عايز من نص بوصة لغاية 2.5 بوصة يترسم لك من النوع ده، ونيجي هنا نعمل اد، اقول له خليهولي نوع ستاندر او لحام من اول 3 بوصة لغاية 4 بوصة. ايه اللي هيحصل دلوقتي اما اجي ارسم من نوع الماسورة دي اللي هي اسمها بي في سي، اللي هي اسمها بي في سي السيجمنت بتاعها ده، هيرسم القلبه من النص بوصة ل2.5، هيرسمه من النوع ده. اما لو ازيد من كده هيرسمه من النوع ده. نضغط اوكي اوكي. نيجي دلوقتي نرسم ماسورة، ما نلاقيش الماسورة بتبان. ليه مش بتبان؟ اول حاجة نفكر فيها في نلاقي هنا علامة الصح متعلمة صح قدام المواسير، يبقى اكيد معمول لها فلتر. بالظبط، معمول لنوع الماسورة اللي اسمه هيدرونيك، معمول له عدم اظهار. نكنسل سكيب، نروح للفيو تمبلت، نشيل الصح من قدام الفلتر ونضغط اوكي. نرجع تاني في نروح دلوقتي على الفلتر نقول له اظهر. ده نوع الماسورة اللي هي اسمها ايه؟ هارمونيك. نيجي دلوقتي هيدرونيك، نيجي نضغط على البايب دلوقتي نوع بي في سي. نوع السيستم بتاعنا السيستم تايب هيدرونيك، نلاقي الماسورة بتترسم معانا عادي خالص. نخليها هنا فاين، نلاقي الفاين مقفول. اي حاجة مقفولة بتتفتح منين؟ من فيو تمبلت. نشيل الصح
من قدام أول 3 نلاقي هنا فاين إيه فتحت معانا. نلاحظ إن الماسورة دي قطرها كام؟ قطرها 4 بوصة، فتعمل القلبو هنا بمواصفات اللي هو قلبو إيه؟ ويلدد، قلبو لحام. طب لو كانت الماسورة عندنا أقل من 2.5 وليكن مثلا 1.5 بوصة، نلاحظ اللي هيعمل لنا هنا القلبو إيه؟ من النوع PVC. وده اللي احنا عملناه جوه اهو. عملنا اعمل edit type routing performance، ده اللي انت قايله ايه هنا من نص بوصة ل2.5 بوصة اتبع ده، اما ازيد من كده اتبع ده. وبكده انت ظبطت اول حاجة اللي هي المواسير. طبعا انت المفروض اما بتيجي ترسم تختار من هنا حاجة اسمها السيستم تايب بتاعك الاول. السيستم تايب بتاعك لا اما دوميستيك كود، لا اما دوميستيك كود، لا اما سانيتري، لا اما ايه فينت. فانت الاول مثلا هترسم هوت او كولد، نلاحظ اللي هو هيبقى لونها ازرق. طبعا اتكلمنا قبل كده عن الفلتر وخلافه. المفروض انت هنا في المشهد ده تعمل فلتر في فلتر، تقول له الهيدرونيك ما تسمحش اللي انت تشوفه، تعمل اديت كده اهو، تعمل نيو فاير ويت مثلا يظهر مع المواسير كل انواع المواسير ما عدا البايب سيستم، ونيجي هنا نخليه سيستم تايب ايكوال فاير ويت اللي هو النوع اللي احنا راسمين بالفاير. اوكي، ونيجي هنا نعمل له اد ونشيل الصح من قدامه. كده انت عامل فلتر للنوعين دول، فنوع مواسير الهيدرونيك بتاعت التشيلد مش هتبان والفاير مش هتبان. دلوقتي انت لو جيت دلوقتي تعمل ماسورة وقررت اللي هي تخليها ويت اللي انت راسم بيها الفاير، وجيت ترسم مش هتلاقيها بانت معاك. هي اترسمت بس مش هتلاقيها ايه بانت معاك. هنيجي بعد كده نتعلم ازاي ندخل الوحدات الصحية عشان نشتغل عليها. بتيجي هنا على حاجة اسمها البلامينج فيتشر، يقول لك مفيش عندك وحدات صحية، قول له يس. هيفتح لك هنا الار في تي لايبراري مترك، اقف هنا واكتب بي، بس روح المرة دي على حاجة اسمها بلامينج ميب. عندك هنا حاجة اسمها فيتشر، وعندك هنا الايكويبمنت. الفيتشر هي الوحدات الصحية، اما الايكويبمنت السخانات. نخش هنا، عايزين اول حاجة دبليو سي. عندنا انواع من الدبليو سي، وليكن هتحمل ده، اعمل له اوبن. تلاقي ان الدبليو سي بيتحط على اوفست لوحده 0 اللي هو على الارض. عايز تلفه بالمسطرة وبعد كده تحطه ايه على الجدار. ده بالنسبة للدبليو سي. تعمل لود تاني، لود، ترجع احمل يورينال وليكن من النوع ده اوبن. تيجي تلاقي اليورينال ما ينفعش تتحط غير على الحيطة اهو. هنا بان اول لما تيجي على حيطة تلقط عادي اهو. تلاحظ برضو ان اليورينال ما تتحطش على الارض، اتحطت على ارتفاع 43 سنتي. بعد كده هنحمل حوض لود، ترجع خطوة. الحوض يعني لافاتوري. عندنا انواع من الاحواض وليكن الاوفال. نلاحظ ان الحوض برضو هتلاقيه محطوط هنا على ارتفاع ستاندرد 90 سنتي، وبرضو محتاج حيطة يثبت عليها. بعد كده نيجي نحط هنا الباستب البانيو، وليكن النوع ده باستب هتلاقيه بيتحط على 0. اضغط مسطرة عشان يثبت عندي على الجدار. ده بالنسبة للبانيو. لو انا عايز اكبر ابعاد اي حاجة بضغط عليها، بلاقي هنا في انواع نزل للبانيو، بابليك وبرايفت نفس المقاس. عندك انواع مختلفة من الاحواض، عندك المباول برضك واحدة كبيرة واحدة صغيرة، وعندك دبليو سي برضك. تمام. طبعا انت المفروض البانيو ده تلزقه على الحيطة يمين وشمال. فنيجي نضغط على البانيو، نفتح قائمة موديفاي، الاين، ثابت مع تابع، ثابت مع تابع. ده بالنسبة ايه للبانيو. بعد كده هندخل اخر حاجة عندنا وهي الدرين. نروح سيستم بلامنج فيتشر لود، نرجع خطوة نلاقي هنا حاجة اسمها الدرين اللي هي البلاعة ريكتانجولار مثلا، نعمل لها اوبن. هتلاقي هنا بيقول لك عايز تحطها على فيرتيكال فيس. طبعا البلاعة بتتحط بليس اون فيس، نضغط على بليس اون فيس
ونيجي نحطها هنا مثلا على الأرض. نلاحظ اللي هي ما بانتش عندنا. لو جينا هنا نعمل سيكشن، نقلل المشهد كده، لو جينا هنا نعمل سيكشن نلاحظ إن البلاعة موجودة عندنا هنا اهي. أمال ليه ما بانتش؟ مشكلة من المشاكل الستة، وهي الفيو رينج. ننزل تحت هنا على الفيو رينج، نلاقي الفيو رينج مقفول، خاصية مقفولة. نفتحها من هنا، نشيل الصح من هنا، نخش نفتحها من هنا. يقول لك انت واقف في الفلور، الطب بتاعك هو ليفل 1 على ارتفاع منه 4000 ملي، يعني 4 متر، يعني عينك على ارتفاع 4 متر من ليفل 1، والبوتوم بتاعك على 0 من ليفل 1. ممكن ننزل الفيو ديبس نخليه مثلا -1000، يعني أنا بشوف أوطى من الليفل ده بمقدار متر. نلاقيها عندنا هنا بانت ببساطة. وبكده احنا نكون دخلنا الوحدات الصحية بتاعتنا. بعد ما بندخل الوحدات الصحية عندنا، يفضل ان انت تظبط اقطار المواسير اللي هتخش فيها زي اقطار المواسير الستاندر اللي انت شغال عليه. يعني تضغط كده على اليورينال، تعمل edit type، يقول لك هنا اللي انت مثلا قطر الماسورة بتاعة السناتر الصرف بتاعة الوحدة دي قطرها مثلا 1.96%. كده دي معناها اللي انت عايز ماسورة قطرها بالمنظر ده، وانت ظابط اقطار المواسير عندك اللي هي 1.5 بوصة، 2 بوصة، 2.5 وخلافه. فدي اقرب ما يكون للاتنين بوصة، فنقوم مخلينها ايه 2 بوصة. تيجي بعد كده على حاجة اسمها قطر ماسورة التغذية بتاعتها اللي هي الكولد، علشان اليورينال بيخش لنا نقطة مية باردة، فهنخليها اقرب ما يكون اللي هي 75%. فلازم تظبط الاقطار. طبعا هتلاقي ده القطر وده الراديوس، لو ظبطت ده اللي فوق بيتظبط لوحده اهو، ده نص ده على طول. تمام كده، زي ما ده برضو كان ما خليته 2 ده بقى 1 اوتوماتيك. ضغطت كده اوكي. دلوقتي بقى اليورينال الصرف بتاعها 2 بوصة، والتغذية بتاعتها بقت 75% ايه بوصة. نضغط برضك على الليفاتوري، نخش هنلاقي ان الليفاتوري ليه صرف، يقول لك الصرف بتاعه 1.25، نكتب 1.25. ونخلي هنا الهوت بدل 59 نخليه نص، والكولد نخليه برضك نص. كده انت ظبطت ايه الحوض. نيجي على WC، نخش هنا نعمل edit type، نظبط هنا صرف WC يكون 4 بوصة، ونقطة التغذية بتاعت WC تبقى نص. نشوف كده البلاعة، نلاحظ إن البلاعة الصرف بتاعها مظبوط 2 بوصة. نخش هنا على البانيو، نخش هنا نلاقي اللي نقطة البانيو عندنا نقطة المياه الباردة نخليها نص بوصة، نقطة المياه السخنة نخليها نص بوصة، نقطة الصرف بتاعة البانيو نخليها بوصة ونص. وبكده انت ظبطت الأقطار عندك مناسبة للشغل اللي انت شغال بيه. ناقص بس ان انت تدخل هنا سخان بلامينج فيتشر بردك، لود فاميلي. نرجع بدل ما تخش على الفيتشر تخش على الايكوبمنت، ووتر هيتر، تختار سخان من السخانات دي، وليكن السخان ده اوكي، وليكن هنحطه هنا. السخان ده كبير 152 لتر. نضغط عليه ونخش هنا نعمل edit ليه، نلاقي هنا ماسورة التغذية الصرف بتاعته نخليها نص بوصة، ماسورة دخول المية خروج المية الساقعة 75%، 3/4. ماسورة المفروض هنا ماسورة كمان، ده الدكت فينت، ده الكولد تحت اهي، يبقى فيه سخنة وفيه ساقعة 75%. وبكده انت ظبطت الوحدات الصحية. كل اللي مطلوب منك اللي انت تمد الشبكة سواء الصرف او التغذية. تمام. وبكده احنا نكون اتعلمنا ازاي ندخل الوحدات الصحية، ونظبط هنا نوع جديد من المواسير، ونظبط له الراوتنج برفورمانس بتاعه والسيجمنت. وشكرا لكم.